Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. On va continuer concernant les exercices de l'action des solutions aqueuses acides et basiques sur les métaux. On a pour cet exercice une plaque d'aluminium. Donc on a déjà le métal, l'aluminium, réagit avec une quantité d'acide chlorhydrique. L'aluminium مع حمض chlorhydrique en produisant un gaz incolore. يعني واحد غاز ما عندوش اللون كي يطول، يعني كي يحدث فرقعة على بروج دين فلام، يعني عند تقريب واحد العود ثقاب يحدث فرقعة. إذا بالنسبة للسؤال الأول كيلي لو نو إلو لا فورميل دي غاز كي سي ديغاج، يعني أشنو الاسم ديال هذا الغاز وشنو هي الفورميل ديالو. لا فورميل ديالو إذا نحاول نشوفوها في. إذا عندنا بما أن عندنا هنا فرقعة، عندنا غاز، يعني بالنسبة للآن غاز incolore et il y a détonation يعني فرقعة. إذا c'est le dihydrogène. عفوا هذا القلم. le dihydrogène. إذا sa formule c'est le H2. Voilà. On va passer à la deuxième question. Pour la deuxième question, on ajoute de la solution à la solution obtenue du goutte de soude. إذا ناخذ واحد شوية من هذاك المحلول اللي لقينا، غنزيدوه واحد القطرات ديال محلول الصودا. Et on remarque la formation d'un précipité blanc. واحد الرشيد أبيض. إذا بالنسبة للسؤال الأول donnez le nom du précipité blanc. إذا بالنسبة إذا بما أن عندنا لو ميتال سي AL اللي كيعطينا بطبيعة الحال AL3+، وعندنا زدناه للسود، السود هي Na+ OH-. إذا شكون اللي غتفاعل؟ ديما هذا عندنا ان كاتيون، يعني كاتيون، وخاصو يتفاعل مع ان انيون، مع هذا. إذا هذا انيون، ديما الكاتيون كيتفاعل مع الانيون. إذا هنا اسم الرشيد غنجبدوه من هاد الجوج. إذا غنديرو AL3+ H أو موان. بما أن هنا عندنا +3 خصنا نضربو هنا في 3. إذا هذا هو المحلول، والراسب هو AlOH، وكنديرو بين قوسين 3. هذا هو الراسب. سميتو كنبداو من هنا OH دايما هي هيدروكسيد، OH هي هيدروكسيد دالومنيوم، وهذا AL هي ألمنيوم. وريتكم كيفاش كنجبدو اسم الراسب بهذه الطريقة. ندوزو لا دوزيام كيستيون. بالنسبة لا دوزيام كيستيون on déduire le nom et la formule de l'ion détecté. هنا بطبيعة الحال ديجا هضرنا على. إذا l'ion détecté c'est l'ion d'aluminium. والرمز ديالها Al3+. ندوزو لا troisième question. Je vais vite un peu. بالنسبة للتروازيام كيستيون écrivez l'équation bilan، يعني المعادلة الإجمالية de la réaction du. هنا عطاونا
لو زنك هو نورمالمون خصو يقولك الألمنيوم، إذا هنا نقدرو نديرهم بجوج ماشي مشكل، دي زنك افيك لي سوليسيون لاسيد كلوريدريك، نحاول نديرهم بجوج نستافدو منهم بجوج. إذا بالنسبة للتخوازيام، إذا بالنسبة ديال الزنك عندنا لو ميتال ديال الزنك هو هذا، غنزيدوه حمض كلوريدريك كيعطينا أيون دو زد دي بليس H2، ولكن كما وريتكم هنا ضروري كنحيدو كنزيدو واحد الإضافة هنا عندنا دو زاتوم ديدروجين، إذا هنا غنضربو في جوج، إذا يولي عندنا دو كلور، إذا هنا غنضيفو دو كلور، فوالا، وهذا نديروها بين قوسين. هذه بالنسبة للزنك. نحاولو نديروها بالنسبة للألمنيوم، AL بليس ديما مع لاسيد كلوريدريك حمض كلوريدريك، ديما AL غيعطينا AL 3 بليس، وغيعطونا ديما الهيدروجين. إذا هنا شحال عندنا من هيدروجين؟ عندنا جوج، ولكن هنا عندنا الشحنة بليس 3، إذا هنا غندير واحد القضية، خصنا نلقاو الشحنة تكون بليس 6. إذا اش كندير؟ تبعو معايا، إذا هنا غنضرب فوا 3، وهنا باش تولي 3 في جوج هي 6، وهنا غنضربو فوا 2 باش تولي 2 فوا 3 6. إذا شحال عندنا من هيدروجين هنا؟ 3 في جوج هي 6، إذا غنضرب هنا 6. إذا شحال ولا عندنا من هيدروجين؟ 6 الهيدروجينات، وهنا عندنا 6 هيدروجينات. بالنسبة للشحنة عندنا بليس 6، تا هنا 2 فوا 3 هي بليس 6، مزيان. هنا عندنا زاتوم دالومنيوم ونضرب هذه في جوج، إذا اش تعطينا 6 كلور. إذا غنزيد 6 كلور، سوسون دي زيون سبيكتاتور نو رياجي با، وندير بحال هاك. والمعادلة راه هي عندنا، هي المعادلة بيلون. قالوا لك غير ليكواسيون سامبليفي، تقدر دير غير AL بليس 6H بليس، تحيد داك الكلور ودير 2 AL 3 بليس، وما تنساش هنا كاينين جوج بليس 3H2. إذا هذه هي ليكواسيون سامبليفي، وهذه ليكواسيون بيلون. شناهي الفرق؟ هو كنزيدو هذاك الكلور، هذا كنزيدو الكلور، هذا هو هذا. عندنا 6 كلورات وهنا 6 كلورات، ne réagit pas pendant la réaction. Voilà pour cet exercice.